السلام عليكم، تحية للجميع. اليوم بغينا نهضروا على هاد الروينة اللي واقعة في هاد شارع السلام النرجس. هادشي راه بزاف، والرسالة ديالنا للناس مسؤولين، القائد سعادة الباشا، أن هاد الشارع هذا راه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باش أنك دوز واحد 500 متر خصك نص ساعة د المكانة وساعة إلا ربع. هادشي راه بزاف. راه كاينين موالين المحلات اللي عندهم المحل ومخرجين السلعة حتى للطريق، وهاد الطريق راه إنسان راه كيدوز منها، كاين اللي غادي لخدمتو، كاين اللي غادي للطبيب، كاين اللي غادي للمسائل ديالو، وباش يجي الإنسان يقطعها راه كارثة. حنا ماشي ضد الباعة المتجولين اللي خدامين هنا، الله يسهل على الجميع، ولكن حتى حنا كنهضروا على حقنا كسائقين مهنيين، أنك تدوز من هاد الشارع هذا راه لا حول ولا قوة إلا بالله. راه المشاكل كثيرة، هما الناس غاديين في وسط الطريق ما لقاوش منين يدوزو. باش شوف الاتجاه المعاكس فين واصل stop، راه stop من stop حتى stop. دابا هاد الناس هادو يا اما ديروا لهم سوق نموذجي انهم فين يترزقوا الله يسهل على الجميع، يا اما سدوا علينا الطريق كاع نهائيا. راه كيجي عندنا الزبون كيقول لك يدوز على الشارع السلام، كي غدير دوز في هاد الوضعية هادي؟ كيفاش غادي دير دوز في هاد الوضعية هادي؟ راه ما يمكنش كاع، وراه كتخاطر براسك وكتخاطر بكل شيء. لذا الله يجازيكم بخير، يا اما هاد الناس ديروا لهم واحد السوق نموذجي ومالين المحلات ينضبطوا في المحل ديالهم، يا اما سدوا هاد الشارع وخليوه تجاري، والله يسهل على الجميع. وتحية للجميع، وكنتمناو هاد الرسالة توصل للمسؤولين على هاد الجهة هادي، لان هادشي راه كثر وكثر بزاف، وما يمكنش للسائق المهني يعيش في هاد الوضعية يوميا، وفيما كيدوز كيلقى بحال هاد المسائل هادي. راه لا حول ولا قوة إلا بالله. والسلام عليكم.